السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة وقت يدخلكم هاد la vidéo. انا ça va الحمد لله. ما تنساوش تصليو على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كما كنت وعدتكم جبت لكم الجزء الثاني نتاع محل نت كويزين اللي كنت قلت لكم باللي راني صورت لكم اجزاء. وفي البداية دائما نوري لكم المحل كيفاش داير من برا وفين ما جي، باش هكا الاخوات اللي التحقوا بينا جدد يزيدوا يعرفوا هذا المحل. المحل جاي في الكيفان في les Amandiers، exact عند الفرماجه، juste à côté شوية بنينه. بالنسبة للناس اللي مازال ما عرفوش اللي يسكنوا هنا في تلمسان ولا باش تكونوا عارفين. والمحل والله العظيم روعه، يعني عنده كامل مستلزمات نتاع البحر اللي مازال ما مشاوش يكومبي ولا مازال ما مشاوش يبحروا، راه عنده كل شيء. راه عنده les chapiteaux، عنده les parasols، عنده les glacières، عنده بزاف صوالح شابين، وعنده هذوك الطوابل تاع البحر، كلشي كلشي عنده الكراسة. المهم هذوك كامل راح حطهم برا وهنا ودخلت معكم لداخل وباش نوري لكم الجزء الثاني الماعن اللي راهم متوفرين عنده. هذه هي، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ودائما نقول لكم نتمنى لكم انا فرجه ممتعة. وقبل من هذا حبيت نرحب بكامل المشتركين والمشتركات الجدد اللي التحقوا بيا، نقول لكم اهلا وسهلا بكم، نورتوني وشرفتوني. وكذلك المشتركات الوفيات اللي راهم معايا والمشتركين كذلك الوفيين اللي راهم معايا منذ بداية القناة، ثاني نقول لكم مرحبا والف الف مرحبا بكم، وشكرا شكرا جزيلا على الدعم نتاعكم، ربي يحفظكم. ما تنساوليش like لهاد la vidéo، كذلك ما تنساوش ال partage هكا باش هاد الفيديو يوصل لعدد كبير من المشاهدين وتعم الفائدة على الجميع. Voilà البنات، انا نخليكم هنا مع la vidéo باش تستمتعوا وتتفرجوا في خاطركم ياك هكا، ونتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. وقبل ما ننسى حبيت نقول الف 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 مبروك للناجحين في شهادة البكالوريا، واللي ما نجحوش هذا العام وما سعفهمش الحظ ما يزعفوش وما يقنطوش. شوفوا كش ما راه مكتب ربي راه مكتب، مازال راكم عاد صغار والعام الجاي تعاودوا له ان شاء الله وتربحوه باذن الله تعالى. يعني كل واحد والنصيب نتاعه، هذه هي. والف مبروك مرة ثانية لكامل الناجحين. وحبيت ثاني نبارك لبنت عمتي فردوس اللي جابت البكالوريا الثاني تاعها، نقول لك الف مبروك عليك. وكذلك حبيت نبارك لحبيبتي ملاك اللي تسكن في وهران، نقولها الف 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 مبروك اللي جبتي لنا الباك وفرحتينا، وان شاء الله يا ربي عقبال نجاحات اخرى، عقبال شهادات عليا ان شاء الله يا رب العالمين. ودروك نخليكم تستمتعوا مع هذا الفيديو، فرجة ممتعة، مع السلامة. قمر قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مس الأيادي وكف المصطفى كالورد نادي وعطرها يبقى إذا مس الأيادي وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرايا قمر قمر. ونال الشمس منه والبدور. ولا ظل له بل كان نورا، تنال الشمس منه والبدور. ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا. حبيب الله يا خير البرايا قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر قمر سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مس الأيادي. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مس الأيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرايا قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ظل له بل كان نورا، تنال الشمس منه والبدور. ولا ظل له بل كان نورا، تنال الشمس منه والبدور. ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا، ولم يكن الهدى لولا ظهورا. حبيب الله يا خير البرايا قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل وجميل. النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مس الأيادي. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مس الأيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد.